السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا اليوم طريقة تصليح هيتر براد الماء إذا كان البارد يشتغل بس الحار ما يشتغل. والخلل هذا أكثر خلل يصير بالبرادات بالحار، بالمي الحار. أكو خللين بس أكثر شيء تقريبا 80% 90% هو هذا الخلل. هسه راح أقول لكم عليه خلل بسيط وأنت تقدر بالبيت تصلحه. إذا كان البرادك يشتغل يبرد بس الحار ما دي يشتغل. قبل كل شيء سووا إعجاب للفيديو واشتركوا بقناتي حتى أستمر وياكم. أول شيء هذا البراد المي. قبل كل شيء خلينا نفصل الكهرباء. فصلنا الكهرباء. ندير البراد من هالصفحة. خلي يجيب لايت ضوء. تلاحظون هسه هنا أول ما ندير البراد هنا أكو هذا الكمبريسر أو الضاغط الماطور، وهنا أكو خزان ستيل اللي بمي الحار. يعني هذا مثل السخان مال المي بس هو خزان ستيل بالهيتر وبالاوتوماتيك وباوفرلود. هنا اذا تلاحظون ما اعرف تشوفون ولا اكو جوا وايرين كليبسين قطبين. هذا اذني تشوفوهن جوا الشفافات. هذني الهيتر ما لنا علاقه بهن، بس نجي على الفوق هنا هذا الابيض تلاحظوا دقيقه. هذا اكو اوفرلود ابيض واكو جوا اوفرلود اسود. شكله هذا الشكل انا جايب واحد من عنده حتى اشوفكم. هذا شكله، هذا شكله مكبوس بالسخان بالخزان مكبوس. هنا اكو زر او دقمه تلاحظون. هذا هنا خليه اوضح. تلاحظون هذا هو الاوفرلود اللي هذا اللي من هذا الجزء صاير على السخان وهذا اللي برا. فاحنا من صفحة الشبكة السوداء هذا مبين هو بكليبسين. هذا مثل الجوزة يفصل، يعني من يفصل يصعد هاي الدقمة او هذا الزر يصعد. احنا شو نسوي؟ اقدر نفيس طويل او شيش طويل ندفع هاي الدقمة يرجع يوصل ويشتغل. والسبب هذا قلنا سببه مرات اذا ماكو مي واحنا نشغل الحار فهذا يقوم يفصل، هذا حفاظا عن الهيتر اللي موجود داخله. وهسه راح اقربكم مرة. تلاحظون هذا من هنا ندفع درنفيس. هسه هو ما يبين زين. ندفع درنفيس او شيش او اي شيء كان. تلاحظوا مو الابيض الجواني الاسود. تلاحظوا هذا بالضبط. ندفع هذا الزر الاسود اللي بين القطبين، مو الدائره البيضاء، الدائره السوداء الجوانيه، ندفعه بالدرنفيس فيرجع يشتغل. هذا هو الخلل الوحيد، مو الوحيد، يعني تقريبا 90% من الاعطال من يشتغل برادك بس المي حار ماكو، الهيتر ما يشتغل. هذا السبب. ندفعه من هنا بشيش او درنفيس يرجع يفصل ويشتغل. وهاي بسيط بس مهم بنفس الوقت. سووا اعجاب للفيديو واشتركوا بقناتي حتى استمر وياكم. شكرا لكم، مع السلامة.